اللاذقية رمي الجنوبي، جمعية حق الدفاع عن النفس، 27/1/2012. الحصار الأمني الكثيف على جامع المهاجرين. هذا الأمن المسلح للزنزانة يحاصرون جامع المهاجرين لجماعة حق الدفاع عن النفس. لاذقية رمي الجنوبي، هذا الحصار على جامع المهاجرين في الرمل. كتائب ناس طعام الشبيحة والأمن. وهذا المبنى الذي احتلوه. ما زال حصار على الرمل والقناصات موجودين في أعلى البناية. هيك هيك شوي هيك. ها؟ على عيني. Thank you.